دابا انت لايحه داك ال profil ديال الزلال ديالك طالعه تزوجي. ناس. لا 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 لا، لا، ممنوع نهائيا هذا الشيء هذا. واش ترفقي؟ واش تتيا تلفتي؟ هو ما يمكنش. اقسم بالله تنتي، اقسم بالله تنتي ضحكتي سنانك بحال سنان. هبطي يا السلقوطه، هبطي انت والله تنتي بالرب. دابا مزيان، دابا مزيان. دابا مزيان. حيد اختي الفلتر. نحيدو؟ كيفاش نحيدو؟ كيما درتي غتحيدي. ايوا في الاول طلع ليا، دابا ما عرفتش، قول لي كيفاش. ما عنديش كان نقول لك انا كيفاش، راه كاين كلشي تما، غتخدمي عقلك غتديريها تحيدي. انا راه هي هادي، راه غير هاد الورده اللي زادوني. راه هذيك الورده كتزيدك شوية ديال الكياته وحنا ما بغيناش داكشي. لا والله ما كايناش الكياته، ها. هي عرفت، ولكن ديك الورده خصها تحيد، داك الورده خصها تحيد. حيدي الله يرضي عليك. يا سي الفقيه قول لي كيفاش نحيدها نحيد. ورك على داك ستيلو كتلقاي واحد الوجه. ستيلو. شكون اللي غيطلع يشرح ليها الله يرحم الوالدين؟ شي حد يشرح ليا. شي واحد يطلع يشرح ليها، ما كنفهمش انا كيفاش نشرح. شكون كيعرف هادشي يطلع يشرح ليها؟ بطل صاحبي، شكون غيطلع يشرح ليها؟ طلع طلع. زغرت. ما 10 حيدات غتزغرت. صراحة انا كنعرف غير زغرت الفقيه. هابطي الله يتبعك البنات. حنا راه باغيين شكون اللي غيطلع يعرف يشرح لها تحيد ديك الورده؟ لا حول ولا قوة الا بالله. شكون اللي غيطلع يشرح لها؟ انا. طلع يلا قولي، طلعي قولي لها. بالله شكون اللي غيطلع يشرح لها باش تحيد على الفلتر، تحيد على الفلتر. اختي حطي التليفون الله يرحم لك الوالدين راك دوختيني. هي هسي الفقيه دابا هكا. صافي يلاه بلاتي. ما كنعرفش انا كيفاش نقول لك، ما عرفتش كيفاش شنو عندك دابا. انا اول مرة نطلع في شي live، عمري طلعت في شي live ما تنعرفش ليه. اما طلعوا جوج باش يشرحوا، حتى وحده ما شد فيها، بجوجهم كيدوروا. الو عبد الله يتبعك البلا. بغينا شكون اللي غيطلع يشرح ليها؟ باش تحيد الفلتر. السلام عليكم الفقيه. تفضلي السي الفقيه. لاباس عليك الفقيه؟ انا طلع فقيه. السلام، لاباس. شرحي لها كتحيد الفلتر. شوف انايا ماشي غنشرح ليها الا هبطي. واش واكلين شي حاجة اخرى من غير الزرع ولا؟ راه انا قلت لك طلعي تشرحي ليها، ما تقولي لا ولكن ولا هادي. انا واش كتفهموني ولا ما كتفهمونيش؟ السيدة دايرة ورده ديال الفلتر خصنا نحيدوها ليها. حول ولا قوة الا بالله العظيم. شكون اللي غيطلع يقول لك كيفاش تحيد الفلتر؟ انا غادي نشرح لها. طلعي. شرحي لها. ما تعرفش. اختي ما تعرفيش تخدمي عقلك تحيدي ديك الورده راه محشومه. انا نحاول، عطيني دقيقة خليك معايا. ها انا. ايوا ديرها من قبيلة. ها هي رجعت. مو رجعت. ها هي حيدتها صافي. صافي حيدي يديك. اسميتك؟ سميتي الهام. غا هبط هادي، هبطها صافي راه غرا بلاتي نقاد هاد الكرسي راه تهرس ليا من اللور كيبقى يزلق. ماشي راحتك السي الفقيه. شتي تهرس لي هذا. شري كرسي غالي. اسماك الله. سميتي الهام. الهام، الهام شحال في عمرك؟ في عمري 25. الهام 25 عام، فين ساكنة؟ ساكنة في الدار البيضاء. الدار البيضاء. انت واش مصحابات الزيف ولا ماشي مصحابات الزيف؟ انا من صحابات الزيف، ولكن زعما ماشي، زعما اش غنقول لك، ماشي ملتزمة به، مرة مرة كنحيدو. لا، الطريقة باش كديري الزيف، كديري لك الزيف ديال النصارى. لا، دابا زعما بغيت نطلع في ال live هكا، زعما بسرعة درتو صافي. هكاك، واخا. سميتك انت؟ سميتي الهام. الهام، قلتي العمر؟ 25، ساكنة في كازا. بارك الله، في كازا. فايت فيك الزواج؟ لا، عمري ما تزوجت، باقا vierge. هكاك. واش كديري في حياتك؟ انا كنبيع ونشري. اش كتبيعي؟ ميك اب. كتبيعي تشري الميك اب، مزيان. اشنو هو الميك اب؟ الميك اب هو الماكياج. اه، الماكياج. اشنو كتبيع؟ العكارو؟ هذاك الشيء كله ديال البنات كنبيعو. مزيان مزيان، الله يسخر لك. اش كتكمي؟ كتشربي؟ لا، الله يحفظني والله ينجيني. ما كدير حتى حاجه. كتصلي ولا ما كتصليش؟ مرة مرة. مزيان. وهاد السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره؟ يكون عنده 39. 39 ما كنظنش، 35 كاين هنا. ماشي. انت شحال في عمرك؟ 25. 25، تاخذي 40، ما فهمتش. ايوا حيتاش كيكون زعما بعقلو داكشي. لا، ماشي ضروري يكون بعقلو. 40 عام تلقاي راه خاوي حاشيه، راه الدراري باقيين عا صغار ودايرين الطايله على الكبار، سمحي لي. كاين اه. العمر ماشي هو المعيار باش غيقول لي انا بخير ولا داير مزيان. ماشي معيار، ماشي معيار، ولكن حنا زعما كنقولوا زعما الانسان كل ما تيكبر كيكون شوية شرب عقله. ماشي ديما. تقريبا كتكون غالبا. انت شحال في عمرك السي الفقيه؟ شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بين وبين؟ يلا 35 حتى 39. وشنو هي المواصفات اللي بغيتي فيه؟ يكون رجل قد المسؤولية فقط ومحترم، احترمني احترمو، كون رجل مسؤول عن بيته. انت يا ناوية باغا تزوجي، ياك؟ الا كتب الله. ما عندك حتى شي علاقة مع شي واحد؟ نهائيا. هاكا، واخا. شكون اللي مهتم بالاسم؟ الهام. الهام. شكون اللي مهتم بالهام؟ شي ولد الناس ما بين 35 عام و 40 عام. طلع. يلا بسم الله على بركة الله. اللي مهتم يكتب مهتم. شي ولد الناس ما بين 35 عام و 40 عام. ها المعقول. الا كانوا على برا ماشي مشكل. ماشي مشكل. يلا 35 40، قل من 35 40 بلا ما يطلع. يلا شكون اللي مهتم هنا؟ يوسف 37، طلع يوسف. السلام عليكم. واش في عمرك؟ في عمري 38 عام. تفضل اخويا. كلشي بخير. انا غندير الكاميرا دابا. فين ساكن اخويا؟ انا ساكن في امستردام. تفضل. اجي هنا، اجي اجي نبنت، اجي. جا اللي كنقول. اجي نبني، اجي اجي البني، اجي. هاد المرة طالعه من رجلي عليك قسما بالله العظيم، تا خاصني نتزوج بك. ها ارى لي شي ولد الناس، ها. شي واحد ما بين 35 عام و 40 عام. اجي طلعت. السلام عليكم. شحال في عمرك؟ 34. انت فين طالع ياك؟ لا. فين طالع؟ انا عقلت عليك. ارى شي ولد الناس ما بين 35 عام و 40 عام. ما بين 35 و 40. بسم الله على بركة الله. اجي نشوفوا هذا. طلعت. السي معاذ، تبارك الله عليك. دير وجهك، دير وجهك. واخويا راه عندها الزلال، دخل لل profil تشوف راه عندها الزلال ديالها، دخل. أعوذ بالله، أعوذ بالله من هاد الناس، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انت واش هادشي بصح ولا؟ لا لا السي الفقيه، هادشي كاع ما كاينش. ما كاينش. شكون هذا اللي معنقه فيه هذا؟ لا هذاك غير فيديو من تيك توك نيت. ماشي انتيا؟ أوه، ما كتشوفش السي الفقيه؟ ها يعوذ بالله من هاد الناس. ايوا انت شداك دير هاد الفيديوهات بحال هكا الا ماشي انت كاع؟ ما فيهم حرج، ما فيهم عيب. لا فيهم عيب، الاخر شاد فيها كيملس فيها، كيفاش ما فيهمش عيب؟ دابا نحيدو السي الفقيه، نتزوج ونحيدو. هي ماشي هي، صافي قالت لك ماشي هي. ما بنات يا اعوذ بالله من هاد الناس، اتقوا الله. يلا عاودي نداء ديالك، عاودي. سميتي الهام، ساكنة في كازا، عمري 25، كنقلب على شي ولد الناس يكون عنده 35 حتى 40. 35 حتى 40. يلا شكون اللي مهتم بها؟ ما عنديش شي شروط، فقط يكون انسان مسؤول. يكون انسان مسؤول هكاك. واخا السلام عليكم، تفضل اخويا. واش وليد؟ السلام عليكم. وين الفقيه كي دايرو؟ خويا شحال في عمرك؟ عندي 34 34، راك غلط. دير الكاميرا ديالك. وليتو كتخشاو في الرجال بيناتكم، ما فهمتش علاش الدراري وليتو كتخشاو في الدراري بزاف، شي مخشي حدا شي. دابا هذا متكي ومدورينو ثلاثة. السلام عليكم. السلام عليكم فقيه، انا شحال دير الكاميرا ديالك. oui الكاميرا معاك الفقيه، انا حاضر معاك الفقيه بلا شي. شحال في عمرك؟ في عمري 34 سنة. بصح الكاميرا ديالك. واخا. خويا فين طلعتي معايا؟ لا اول مرة الفقيه كنطلع معاك، ديما كنصيفط لك ما طلعتش معاك. واخا سميتك؟ سميتي فريد. فريد، شحال في عمرك؟ في عمري 34 سنة. 34 سنة. فين ساكن؟ في المغرب ولا هنا في اسبانيا؟ لا دابا كاين في اسبانيا. انت فين كتخدم؟ فين الخدمة ديالك؟ لا دابا انا في اسبانيا، كاين دابا. الخدمة ديالك اللي كتاكل بها الخبز فين؟ هنا في اسبانيا. هكاك مزيان. فايت مزوج؟ لا. شنو تدير في حياتك؟ شنو الخدمة ديالك؟ كنخدم الزليج. مزيان، يعني قاد تزوج، عندك الامكانيات؟ لا قادر، المترو هو معايا الفقيه باش تعرف، هو حاط هذا المترو كاين. زعما بالنسبة للدوزان، بالنسبة للمسؤولية، بالنسبة للخدمة، فهمتي، انا خدام الحمد لله. المترو غتخشي في ترمتك، هبط. نهار تولي تحترم بنات الناس غنحترمك، فهمتي؟ نهار يا السلقوط غتولي تحترم بنات الناس غنحترمك انا. عاودي نداء ديالك، عاودي نداء ديالك. إلهام، ساكنة في كازا، 25 عام، كنقلب على شي ولد الناس يكون عنده 35 حتى 40. وشنو المواصفات اللي بغيتي فيه؟ ما يكونش ضعيف، يكون شوية، ما يكونش ضعيف فقط، يكون إنسان مسؤول. صافي، علاش كتسولوا؟ علاش كتسولوا؟ صافي حنا راه جاوبناه، عطيناه اش كيقلب، مشى بحالو. اش كتقلبي انت؟ شنو اش كيعني؟ دابا ندير لك السبوره والطباشير ونشرحوا لك شنو هو. صافي حنا صيفطناه، قلت الحياة ما عندنا ما نديرو بها. شكون اللي مهتم بهاد السيدة؟ يلا طلع اخويا. السلام السلام عليكم. دير الكاميرا اخويا. ما عرفتش غادي ندير ليها. انت مهتم؟ كيفاش اول مرة غندخل لهادشي ما عرفتش. واش انت مهتم؟ مهتم. انا صيفطها لك، تفضل. لا ما عندكش كاميرا، هبط. فين مشيتي؟ جلسي بلاصتك. جبت غير السيبوره باش التليفون. كان مزيان. اللي مهتم بهاد السيدة يكتب مهتم. يلا كتقلب على شي ولد الناس ما بين 35 و 40. طلع انت. الفقيه. السلام عليكم. دروجك دروجك. عقابك شي على الضوء السي الفقيه. عقابك. ها الفقيه صغير تا خويا ها. سير تفرج في سبيستون سير. سير. راه شي راجل، حنا راه السيدة راه باغا راجل. طلع انت، طلع اخويا. يلا اللي مهتم بهاد السيدة يكتمت. عاودي نداء اختي، عاودي نداء. السلام عليكم، معكم إيلا. الفقيه واش غنبقى نعاود؟ ايوا هضري اختي باش الناس سميتي إلهام، عندي 25 عام، ساكنة في كازا. بغيت شي راجل يكون عنده من 25، من 35 حتى ل 40. السلام عليكم. هذا فيطلع هبط، اللي فيطلع ما يعاودش يقبل عليا هنا، اللي فيطلع ما يعاودش يقبل عليا. يلا اللي مهتم بهاد السيدة شي راجل ما بين 35 و 40، ما بين 35 و 40. هاكاك طلع اخويا. شوفوا هذا تا هو كيدير. تمام. اجا زكريا bloque، قلب على راسك. راه شي ولد الناس ما بين 35 و 40. واش عباد الله راجل ب moustache وساكت خايف؟ ما فهمتش انا هاد الحياة هادي كي ولات. واش راجل بموسطاجك وخايف؟ خايف تقول تا الو. راه شي راجل، راه حنا بغينا راجل. طلع اخويا. تمام. السلام عليكم السي الطيب، شي تيشورت عليا معاك ناس على غفلة. بابا مرتا 35. السلام عليكم مزيان خويا. حط التليفون، حط التليفون. مرحبا. اسميتك؟ ايوب. ايوب. 35 في ساكن؟ طورينو في ايطاليا. عندك الاوراق؟ عندي الاوراق. خدام؟ خدام الحمد لله. كاين الدار، كاين السيارة، كاين كلشي. الحمد لله الحمد لله. كتكمي كتشرب؟ كويسات مرة مرة. مزيان. والصاله؟ نكذب عليك لا. يلا هضر مع السيد تفضل. السلام عليكم. السلام اختي، كلشي مزيان هانيه بخير؟ الحمد لله، انت بخير؟ الحمد لله اختي. الصراحة انا ما تنبغيش اللي تيكمي. عندي سؤال لاجل خاطرك، انا نسولك سؤال كنتي موافق عليه مرحبا. دابا انت لايح هذاك ال profil ديال الزلاط ديالك طالع تزوجي. الناس لا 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 لا, لا ممنوع نهائيا هذا الشيء هذا. السيدة راه حنا الفيديو راه باين ما ديالهاش وتبينا علاش غتطلع تبقى تهضر ويكون كاع الزلال ديالها دبر راسها حياتها هذه حنا سوقنا فيها. هي قالت لي انا باغا نتزوج حنا حاسنين فيها الظن. هي دبر راسها حياتها هذه كوي راه هذاك راه ماشي ديالها. واش كتفهم؟ واش انت هذيك؟ كنتشوف واش هذاك وجهي. بلاتي نعاود نشوف، بلاتي شوف الصوت، شوف الصوت. ما كاين. شفتي؟ إن بعد الظن إثم. سبحان الله العظيم، هاد الناس ماشي حشوش. يا رفقي واش مازال كتشوف؟ ها وسير. واش تلفتي؟ هو ما يمكنش. اقسم بالله تنتي، اقسم بالله تنتي ضحكتي سنانك بحال سنان. هبطي يا السلقوطه، هبطي انت والله تنتي بالرب الجليل. عرفتها من سنانها مقرجين، هذه سنانها مقرجين اللي معنقه، هذا سنانها مقرجين وتا هي سنانها مقرجين، عرفتها بالسنان. حيت هي دابا ضربات عكيره هنا فمها صفر بحال اللي فيها فقر الدم. الكاميرا ديالك بلاتي خويا، مرحبا. كتشوفوني؟ بلاتي سيف. خلاص الله يكبر بك خويا. الو. السلام عليكم. عليكم السلام. واش كتسمعوني؟ كنسمعوك. معاكم يا اسميتك اختي؟ سميتي سكينة. اول مرة نشوف شي عزية تيتيز. الله يحفظك. الله يكبر بك، شكرا بزاف. سميتك هي؟ سميتي سكينة. سكينة. سكينة، شحال في عمرك؟ عمري 30 عام. تبارك الله. سكينة 30 عام، فين ساكنة؟ ساكنة خويا في ميريكان، في امريكا. هاكاك حقلو. ياه. مزيان. واصلك منين؟ اصل اخويا من كازا. تبارك الله. وانت شحال باش جيتي لميريكان دابا؟ دابا شي 5 سنين باش دخلت الميريكان. هاكاك تبارك الله. نقصي اختي التليفون الله يرحم الوالدين. مرحبا. قولي لي، فايته مزوجه مطلقه؟ لا ما فايتاش مزوجه. عزبه. عزبه. تنسمعك ساده الثقبه ديال الميكرو. الو. هكا اشنو عزبه؟ عمرك ما تزوجتي؟ لا عمرني تزوجت، يلا كنقلب على شي ولد الناس. ما عمرك ما كانت عندك شي قصة حب؟ الصراحة كانت عندي قصة حب. عاف كانت عاف الشاط. عاف voilà في الشاط وفي غا حبيبه، واش تغطيتي تعشيتي؟ voilà هادشي اللي كاين. واخا مزيان. واخا قولي لي انت اش كديري في حياتك؟ انا سيدي خدامه في ال health care، خدامه في داكشي ديال المصحه العقلية. ديال الحماق؟ ماشي ديال الحماق، ديال الناس اللي خاصهم المساعدة والناس اللي عندهم مشاكل عقلية. يعني هو تيهضر بعقله ماشي زعما؟ لا هو كيهضر، لا كان شي واحد كيهضر بعقله حنا لا كان شي واحد عنده شي مشكل عقلي حنا كنتعاونوا معاه، نعطيو الادوية اللي خاصو شي دواء باش يتكالما، اللي خاصو شي دواء باش ينعس، واش فهمتي؟ هاكا. Yeah. خير ان شاء الله. وبالنسبة كتكمي كتشربي كديري الشيشة الكارو؟ لا ما كنديرش هذا الشيء كامل، لا الصراحة ما كنديرش هذا الشيء. شنو تديري؟ كنشيش مرة. شيشة؟ وا الشيشة دابا ولات عادية. الشيشة ماشي شي حاجة، الشيشة électrique، ال vape مرة sometimes. الا كانت électrique دابا ماشي مشكل، دايزه. اييه هادشي اللي كاين. كتشارجيها مرة. كتشارجا of course، واو ضروري تشارجا. مزيان. قولي لي كتصلي ولا ما كتصليش؟ هو مرة كنصلي ومرة لا، الصراحة ما نكذبوش على الله. هاكا واخا. وهاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بين وبين؟ عنده اش غنقول لك، ما يكونش 35 عام صراحة، شي حاجة اكثر من 35 عام لا. لا اعطيني ما بين وبين تقريبا، ما بين 30 و 35. ما بين 30 و 35 عام، على قد l'âge ديالي، فايتني ب5 سنين فقط، شي حاجة اكثر من 5 سنين لا. واخا وشنو المواصفات اللي باغا فيه؟ اخويا اش غادي نقول لك، المواصفات راه كلشي باين. كلشي باين السي الفقيه، هو يكون اللهم بارك رجل ذو قوامه. ايوا خويا شي واحد اللي يكون قاد بمسؤولية of course. اها. ايوا هذا ما كان. كتشبي لديك سيرينا ويليامز ياك؟ عرفتيها؟ عرفت اللي كتلعب التنس. اييه. ايوا شكرا لله يخطيك. قول لي انت شنو هما الشروط ديالك زعما الا تزوجتي يعني تبغي تخدمي ولا تجلسي في دارك تقابلي ولادك لا نبغي نخدم of course باش يلا نتكافاو مع الوقت. اصلا العيشة هنا في ميريكان شوية صعيبة فهمتي. وتقدري زعما. الا كان غادي يجي عندي هنا الميريكان يا غادي نخدمو انا وياه ونديرو شوية بشوية. يلا يلا راك عارف. ويلي ويلي ويلي. اخويا اخر مرة تصيفط هاد ال cadeau صافي، انا كنتمرى منه، ما بغيتش نجيو نبلوكيك باش نصحابني ما باش نعرفك، حيت كتفاس الصوت كتبرزطنا في الهضرة. الله يرحم الوالدين فضلا وليس امرا، الله يكبر بك. انا قلت لك زوينة. قولي لي يا اختي بالنسبة تقدري تجيبيه من المغرب؟ اها نقدر نجيبو من المغرب، علاش لا؟ خاصو يكون ولد الناس ويكون في شكلها، ما يجيش ليا هنايا ويتقلب عليا ويخليني يمشي. ولا كان في اوروبا وخدام في اوروبا تجي عنده؟ لا of course لا، ما نجيش عنده لاوروبا، يعني نقدر نبقى نجي مرة، ولكن خاصو ضروري يجي عندي هنا الميريكان، هذه حاجة باينة، حيت ما نقدرش نقدر نبقى نمشي vacances باش نعيش في اوروبا، لا من الاحسن ميريكان كنفضل. ايوا دابا انت انت باغا تزوجي ما باغاش ديبلاسي؟ لا غنديبلاسا ولكن غادي نمشي في ميريكان. لا قلت غادي نبقى نمشي vacances، يعني نبقى نمشي نبدل الجو ونجي هنايا. هاكا يعني راجلك تمشي لعا في ال vacances؟ لا راجلي غادي يجي يعيش معايا هنا ونبقاو نمشيو لفرنسا، نمشيو l'Europe، نمشيو ندورو العالم. of course هذه حاجة باينة. الناس ديال الميريكان كيفهموا كيفهموا هاد الشيء، فهمتي؟ قتلتينا بهاد of course، قتلتينا. واخا ماشي مشكل. السيدة تتقلب على شي ولد الناس ما بين 30 و 35، ياك هادشي اللي كاين؟ يلا شكون اللي عنده ما بين 30 عام و 35 عام؟ طلع انت. ما يطلعش واحد لا علينا. هذا عمرك اخويا؟ 21 اخويا معاذ. درتك بسير. راه شي ولد الناس ما بين 30 و 35. حاولي تثبتي التليفون ديالك الله يرحم لك الوالدين. okay got you. okay ها هو هنا. جلسي شد عندك ديك الشداده. لا ما عنديش صراحة، ما عنديش فين غادي نحط هذا التليفون ديالي. الفقيه بخير. ادوي يا صاحبي. السلام عليكم. دير وجهك دير وجهك. خصني نلبس شي تيشورت. ولا ضروري دير تيشورت. خليك معايا خليك. راه غيجيك شي واحد يصيفط شي cadeau ماشي حتى ليه، شي حاجة شي خرطوم ولا شي بطاطا غنخرطها من ال bouclier. انا كنقولها لك راه غنبلوكيك، راه رد البال. هبط انت بحالك مرتاح. واش غدير الكاميرا؟ شحال عمرك؟ 33. يلا حط التليفون، حطو قدامك. اسمك الله؟ ايوب. مهتم بالسيده؟ مرحبا. شحال في عمرك؟ 33. 33 عام. فين ساكن؟ اسبانيا. اسبانيا. مرحبا خويا. فايت مزوج؟ لا والو. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا والو. انت علاش قلت لك ثبتي التليفون؟ غتبقاي تخلخلي لينا في راسنا وانا راه ضامن راسي. كنعتذر منكم، انا هنايا انا معاكم. قول لي اش كدير في حياتك؟ خدام. اش كدير؟ خدام مع واحد الشركة ديال ال construction. هاكاك مزيان مزيان مزيان. الحمد لله الحالة المادية ديالك مستقره، امور كلشي مزيان. حامدين الشاكرين من يعني عندك الاستطاعة باش تتزوج، ما عندكش مشكل. ضروري. الدار، طوموبيل، كلشي الحمد لله الخير موجود. كلشي كاين الحمد لله، خدامين بحالنا بحال الناس. مزيان الحمد لله. لا حيدي الصمته، ممنوع الصمته، حيدي الصمته. لا حيت انا ما بقيتش في البلاصة ديالي. حيدي الصمته راه ممنوع في ال live. I got you. Okay. واخا هضر مع السيدة. السلام، ça va؟ Ça va خويا، انت اش اخبارك؟ كي غادي مع الغربة؟ والله الا بخير الحمد لله. انت كي غادا مزيان؟ Ça va الحمد لله، tranquille، كلشي بخير وعلى خير الحمد لله. هادشي اللي بغينا. امضرا خويا، علاش كتقلب في هاد ال live؟ كتقلب على شي بنت الناس؟ لا كانت ما كرهناش. Okay خويا، مرحبا مرحبا. الناس تكون عمرها دخلت البيت النعاس. مرحبا، هي اللي كاينه الصراحة، هادشي اللي كاين هاد الساعة، هادشي اللي تنقلبوا عليه حتى حنا. Of course. او دابا انت باغا تبقاي في ميريكان ياك؟ Yeah. وشنو غادي نجي فينك انت؟ قلتي لي في، انا في اسبانيا. Yeah of course غادي خصني نبقى في ميريكان. Yeah عندي كلشي هنايا، ما يمكنش. Yeah of course نقدر نبقى نجي مرة نجي ونشوفوا الاجواء تما، نشوفوا الوالدين في المغرب. Of course هادي الحاجة. الجواز راه ما تيبغيش مرة، كيبغي ديما. ايوا خويا هادشي اللي عطا الله. بغيتي تجي اخويا تستقر في ميريكان مرحبا، على راسنا وعينينا. ما بغيتيش هذا جهدي عليك في هذه اللحظة. شنو بالك؟ شنو كتقول؟ لا ايوا خويا خليك في بلاصتك. باطين على الزبور امك، باطي قليل الادب، باط ديك الهضرة كتقال بعدا. هذيك الهضرة كتقال على هاد البنت ما بيتناش. ما بغيتيش شي اخويا الميريكان، سير الله يسهل عليك. بنادم. على هاد البنت ما غتدخلش، ما كاينش على البنت فين كتنعس؟ ماشي في بيت الناس. اش بيت شي بنت الناس ما عمر دخلت بيت الناس. على حنا فين كنعسو؟ حتى حنا مالنا، حتى حنا كيديونا. شوف، ماشي مشكل، ماشي مشكل، المغاربة. العقلية ديال الزبل، عقلية فاسده. ما كاين حتى شي مشكل، ما كاين حتى شي مشكل على اي لا، قلت الحيا لا، قلت العرض لا. تماما، حنا ما عندناش مع داكشي، ولكن it's okay. قلت العرض لا، طلع تحترم بنات الناس ولاد الناس. وطبيعه الحال، واش حنا كنلعبوا؟ راه ما يمكنش. ديك الهضرة سيقولها لخواتاتك هنا، احترام. Yeah, exactly. اللي مهتم، اللي عاودي النداء ديالك، عاودي النداء النداء ديالك. ديالي خوتي، معكم سكينة من مدينة الدار البيضاء، مقيمة في الديار الامريكي. اختي سكتي اختي، ضريتينا فرا طيط طيط طيط. تمام. طيب، خاصني ندير الصمته، راه داكشي. لا، ما ديريهاش، ديريها من اللور كما كيديرها اصحاب الطاكسيات، من اللور، من اللور. Okay خويا، okay، غادي نعاودو نعطيوكم اسيدي النداء. معكم سكينة من مدينة الدار البيضاء، مقيمة في الديار الامريكي بالعاصمة واشنطن دي سي. بطبيعة الحال العمر اللي هو 30 سنه، كتبحث على شي ولد الناس اللي تكمل معاه الحياة ديالها. تفضلوا، اللي عنده شي كلمة يتفضل ويقول لنا شنو عنده. الا كان شي حد بغى يبسال، ولا كان شي حد بغى يكلاشي، ولا كان شي حد بغى يدوي شي هضره ماشي سلهيه، انا غنمشي. هادشي اللي غادي نقدر نقول لكم في هذه اللحظه. تفضلوا، تفضلوا، كنعتذر. شحال خصو يكون في عمره اختي؟ انت جالسة في راديو، انت شحال خصو يكون في نقول عمره؟ لكم من 30 سنة حتى ل 35 سنه، شي حاجة اكثر او اقل ما عندي ما ندير به. 21 عام، اكثر من 35 عام، 40 عام، ما غيمكنش ليا. واش انا بغيت شي واحد اللي نكمل معاه يلا خير. حياتي. طريف، طلع شي واحد عنده ما بين 30 35، طلع. انا بغيت شي حد اللي نكمل معاه حياتي، ما بغيتش شي حد اللي نكمل معاه حياته ولا I don't know. على اين. تفضلوا، تفضلوا اخوتي، اللي عنده شي تدخل يتفضل. يلا اللي ما بقاوش مهتم. الرجال، واش طلعت انا عاد ما بقى حتى واحد بغى يطلع؟ وراه ما يمكنش. هبطي، هبطي اختي، هبطي، هبطي اختي، الله يرحم الوالدين، هبطي. طالعه بواحد ال niveau عالي بزاف، وانا ضريتيني في راسي، وحده ورا الاخرى، وحده ورا الاخرى. تي مالك انت؟ كيفاش ما بقاوش الرجال؟ دغيا بغيتي كتهمي في عباد الله. قلنا لك طالع انت، الضيف كيطلع وكيجلس ريح، انا اللي خصني نهضر وانت بغيتي تاخذي لي كرسي. هاجي جلسي بلاصتي اختي، هاجي جلسي بلاصتي باش تكوني مرتاحه. انا كنهضر معاه ما خلاتنيش نهضر، حسيت راسي تخنقت. اويلي، اني مصيبة كحلة هادي. انا قحبة القلب، كلبة على الكلاب، مقحبنا على بلاتي. بلاتي بعدا، واش بغيتي السيد ولا ما بغيتيش؟ والصراحة قلت لك انا كنبغي شوية شوية ديال الزين. خليه على خاطره. على مالو هو؟ هو تبارك الله راه راجل، فهمت؟ كل واحد وشنو كيبغي. خليها، باغا تختار في السلفقي، باغا الزين، من حقها. هو الزين حبو مولانا، اسمح لي يا خويا، باش انت عندك حقك، ولكن لا اختي، انا خايب. تقال. عاجبني راسي. انا باغا شي راجل انا يقبل عليا بولادي. ولكن حنا عندنا الدراري الصغار هنا، ما عندناش الكبار. ما كان كنت منك ناخذها ولكن غتبقاي تشيشي ولا غتحيدي الشيشة؟ والله لا، والله لا حيدها صبر. انا بأرجل مع بابا، مع اخي، هيك يعني، احنا هيك يعني هيك. هما عندهم داكشي سلالة يا خويا. سلام. السلام عليكم. سلام. حتى فيكسي التليفون، الله يرضي عليك. ها واخا. بخير. الحمد لله، سميتك؟ سناء. سناء، شحال في عمرك؟ 22 عام. سناء 22 عام، فين ساكنة سناء؟ كازا. اجي اجي بالا bloque. سناء، شحال قلتي في عمرك؟ 22. 22 عام، فين ساكنة؟ كازا. في كازا، متشرفين. في تيفيتها مزوجه؟ لا. عزبه؟ اه. ما عمرك كانت عندك شي قصة حب في حياتك؟ داكشي كان في الصغر، يا مثل القراية ضروري كدوز من واحد العلاقة ديال الحب. شحال من مرة حبيتي؟ مرة، كتكون مرة. كتكون عا مرة؟ لا صافي، حيت دابا ما بقاش الحب اصلا. ولكن كي تقول لك داك الحب الاول ما كيتنساش ولا لا؟ عادي، غير كتجي واحد الوقيته كتنسى. ربي راه ملي دار نسيان صافي راه غتنسى. سبحان الله. قولي لي هاد السيد اش كدير في حياتك بعدا؟ انا كوافوره. كوافوره، مزيان. وكتكمي، كتشربي مبليه بشي بليه؟ كتصلي ولا ما كتصليش؟ صراحة الله يهديني، باقي ما كنصليش. واش كتصلي؟ اش كتسناي؟ ها؟ والله يهدينا وصافي. قولي لي هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ يكون من 27 عام حتى 35 عام. نزيهة سمعي نقول لك واحد القضية، عندك 31 في ال level ديالك، راه غنشدك انت وياها وغنقلشك على برا، انا كنقولها لك. هذيك الدصاره لا مولفه ديرها على شي وحدين اخرين، سيري ديرها عليهم. المرة الجاية تعاودي تصيطي شي بطاطا نقطب امك، نقتبك، انا تنقول لك. شنو قلتي تيا؟ قلت لك من 25 عام حتى ل 35 عام. من 25 حتى ل 35، شنو المواصفات اللي باغا فيه؟ يكون خدام ويكون انسان، يكون رجل وشو عنده حق شوية الزين. المهم الاساسيات هي الخدمة. يلا خويا الظريف كون معايا على القرص اليوم، الله يرحم الوالدين. شوف لي شي راجل مزيان خدام، ما عنديش مشكل فيه، ما تجينيش ناقص، تجيني ورقة ناقصه غردك، ورقة ناقصه غترجع، انا نقولها لك. تجيني كامل مكمول، دجاجه بكامونتك، انا نقولها لك. تجيني ناقص فيك شي حاجة غنرجعك. شكون اللي مهتم بهاد السيدة؟ ما بين 25 35. الزواج راه ماشي تفليه، لما قادش عليه ما تدخليش. تمام. السلام عليكم. كاميرا خويا. سي الفقيه بالزربه، سي الفقيه لبس واحد القميجه بالرجوله. كنبان ولا ما كنبانش؟ ملي غتبان نقول لك. السلام عليكم. سي الفقيه، واش سي الفقيه؟ هبط الله يعطيك السخفه ديال ورا صلاة العصر، ديك اللي ما بين العصر والمغرب. ارى لي شي راجل، ارى شي راجل معقول ناضي كيطلع ناضي. هذا راه طلع دابا خويا معاك، تعاود تطلع نفس الاشخاص اصاحبي، وانت ما تتعقلش. الظريف حضر معايا عقلك وحضر الايمان. ما فهمتش اصاحبي، وانت ما تتعقلش اصاحبي. هذه يلاه طلع دابا، عاودتي طلعتي انت فايته طالعه معايا. لا اول مرة. ايوا هكاك. لا تخا نطلع فلاسي. شكون اللي ما لا تيشوفوا هذا قال لك انا هذا تا هو فايت طالع، هذا هبط فايت طالع تا هو، هذا تا هو فايت طالع. عطيني شي واحد اللي ما عمره ما طلع، الله يهديك. اللي مهتم بهاد السيدة راه باغا ولد الناس معقول ما بين 25 عام 35 عام. شكون اللي عنده هاد العمر ومهتم بهاد السيدة يكتب. يلا نشوفوا هذا تا هو. زيد طلع تا طلع طلع السيد. تشوفوا هذا يانيس باريزيان. طلعت انت؟ الو la réseau la connexion. طبعا. السلام عليكم. دير وجهك، دير وجهك. اييه. شحال في عمرك انت؟ 25 السي الفقيه. يلا بان. سميتك اخويا؟ سميتي وليد. وانت ناوي تزوج ولا؟ انا مالي السي الفقيه ناوي. اش ناوي؟ ناوي نتزوج. اش سميتك؟ سميتي وليد. وليد شحال في عمرك؟ عمري 25 عام. فين ساكن؟ ساكن في الرباط. وقول لي انت خدام؟ خدام السي الفقيه، عندي جوج محلات. ديالاش؟ ديال الحلاقة. منين جبتيهم؟ منين جبتيهم؟ انت تبلوكيتي، انت جبتي الربحه. انت جبتي الربحه، وراه دير لك abonné وبلوكيتي تماك، حيت اللي ما كيحترمش نبلوكي زابورمو. قول لي يا خويا منين جبتي هاد المحلات؟ فلوس المحلات كي درتي لهم؟ خدام السي الفقيه ان شاء الله. ها هما بجوجهم، انا نوريهم لك. ها هما، ها المحلات بالكاميرات ديالهم. صافي حيد ستر رزقك. قول لي كتكمي كتشرب؟ لا. كتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصلي. دخلنا عليك بالله. والله الا تنصلي. قول لي ما عمرك كانت عندك شي قصة حب في حياتك؟ وانت راه عرفت الصغر، اي واحد ولد الصغر كتكون عنده شي حاجة قصة حب، راه الصغر هذاك. دابا ما كاين حتى حاجة؟ لا دابا ما كاين والو. ما موعد حتى شي وحده بالزواج؟ ما واحد حتى راسي في هاد الوقيته عندنا واحد وحده. يلا تفضل هضر مع السيد. سلام. سلام، كي دايرة اختي؟ بخير؟ ça va الحمد لله بخير. الله يحفظك. فين تسكني؟ انا في كازا. صافي بيني وبينك 79 كيلومتر. ماشي بزاف. حيدي يديك من ثقب هاد البوق. ها هي السي الفقيه مزيان دابا. هي اللي صوتها غامض. لا راه هضري مزيان. والله الا بخير. كي دايرة انت هانيه؟ الكينغ اخويا. هزي التليفون في يديك ودوي، راه ما تنسمعوكش. راه هزه في يدو كنهضر. غوتي دابا مزيان؟ مزيان. يلا هضري. oui خويا شنو قلتي؟ قلت لك ما بينيش وبينك بزاف، بينينا 70 كيلومتر ماشي بزاف. ماشي بزاف، قريب. كي دايرة اختي؟ ناوية تزوجي ان شاء الله؟ ان شاء الله. يلا والله. شحال عندك من عام؟ انا عندي 22. مزيانه مزيانه. شهر 12 ان شاء الله ندير 23. وان شاء الله. شحال طالبه في الصداق؟ خويا حنا ما كنطلبوش الصداق، داكشي بالعائلة. ولا دابا حنا تنتفاهموا، هاد العائلة تجي من بعد. لا ولكن الصداق انا شنو غنقول لك، انا الصداق حنا ما كنتباعوش. وراه السي رفقي ضروري خصو يسمع الصداق. بلاتي باش يقيدوا في التفاصيل. بلاتي دابا انت اجي حتى هنا، هبط في حالك. انت داصر وزربان. حنا داكشي اللي تنهضر فيه ماشي انت. انا داكشي اللي تنهضر فيه انت ما تهضرش فيه، وانت زيدون بنتي ليه خفيف. انت مازال ديال شي ديال الزواج. شي ملي كيبقى ينقز هكاك تنعرفوا ماشي ديال الزواج. طلع ليا شي واحد يكون مرقد ثقيل ومرقد في الزيتون والحامض، مرقد مزيان في الحياة، مرقده الحياة. مازال ما مرقدش، خصو يمشي يترقد. ارى لي شي راجل يكون مرقد، راجل نيت. السلام عليكم. عليكم السلام. ديال الكاميرا اخويا. السلام فقيه، كي داير لاباس؟ انت مرقد؟ فاش في جافيل مرقد. واش داي وجايب في زعما داي وجايب؟ داي وجايب الفقيه. مسح الكاميرا، مسح الكاميرا. مسحناه. ما اخويا. شنو قلت يا سي الفقيه؟ حط التليفون ديالك، حط التليفون ديالك. صافي انا حطيته. السمك الله. يوسف. يوسف شحال في عمرك؟ 30. 30. قول لي انت في ساكن؟ بلباو اسبانيا. اتلتيكو دي بلباو ولا اتلتيكو دي مدريد؟ لا بلباو، اتلتيكو دي بلباو. مزيان. قول لي انت يا عندك الاوراق، عندك كلشي؟ عندي كلشي. انت معول باغي تزوج ولا باغي تفلع؟ عجيني من الاخر. لا باغي نتزوج السي الفقيه، باغي نتزوج والله الا كنهضر معاك معقول. فايت لك تزوجتي؟ لا عمرني. اش كدير في حياتك؟ انا كنخدم ال soudeur ديال ال inox. شحال كتخلصوا في الشهر؟ شحال كنتخلص انا ولا شحال كنتخلص؟ لا انت ما نقدرش نقول لا، هادشي كيبقى بالنسبة لي. انت قول اصاحبي عادي اصاحبي الله يهديك. شحال تقريبا؟ مليون، مليون و200؟ لا كثار. جوج؟ قل ما بين 1000 و 1500 حتى 2000. ايوا مخيرة مزيانه. كاري راسك؟ عندي داري كاريها، واه كاري دار ومسكن معايا الناس. مزيانه. قول لي كتكمي كتشرب؟ قول لي الحقيقة ما تخبي لي. لا ما كندير والو. كتصلي ولا ما كتصليش؟ ما كنصليش. مرة. يلا هضر مع سيدة تفضل. سلام اختي، كي دايرة؟ بخير مزيان. اسمعني مزيان، ادوي وعرف راسك اش كتقول. حتى انتيا راه نقطب مو شي واحد. هضر مزيان اختي، مزيان بخير. بخير. ايوا صافي، شفت النداء ديالك، الا كنتي باغا تزوجي مرحبا. واو. شفت النداء ديالك، شي عارفك فين ساكنة، عارفك عمرك، يعني شفت كلشي. بلات هذا اللي صيفط دابا باش نوصل message ناس اخرين. هذا اللي صيفط دابا message cadeau في الموسيقى وزعجنا، عنده 25 في ال level، ابلوكيت زابورمو. شتي واخا يكون عندك 50 في ال level والله لا بقيتي كدور. انا كنقول لك تفضل، الاحترام قبل كل شيء، تفضل. شنو كنتي كتقول اخويا؟ قلت لك واش مهتمة تزوجي ولا لا؟ انا مهتمة. هيا هبطي شوية تليفون كنتي مخبيه، هبطي وحيدي يديك من نيفك، انتم عاد دوروا تتخملوا. ولا كديرونجينا واحد. ديرونجيك. كمل. عشان ما الشروط ديالك بلاتي بعدا، واش بغيتي السيد ولا ما بغيتيش؟ والصراحة قلت لك انا كنبغي شوية ديال الزين. خليها على خاطره. على مالو هو؟ هو تبارك الله راه راجل، فهمت؟ كل واحد وشنو كيبغي. خليها باغا تختار في السلفقي، باغا الزين من حقها. هو الزين حبو مولانا، اسمح لي يا خويا. انت عندك حقك، ولكن لا اختي انا اخي تقال عاجبني راسي. هبطي الله ينعل حمضات البوله اللي قالتها لك، هبطي هبطي بنت البواله اللي قالتها لك، هبطي. ما كاينش شي وحده يحلم بها الوقت والزمان وتلوحها شي حاجة ولا شي حاج في هذه الحياة وتطيح ليا بشي راجل في الكره الارضية، نشدها نشطب بها الارض، نشطب بها زنقه زنقه، دار دار، فرد فرد. هاد الهضرة ما كنهضروش بحال هكا، هاد الهضرة كون كنتي بنت الناس ما تقولش هاد الهضرة هادي. جبري شكرا. كون كنتي بنت الناس، مال راجل ونص خدام عاد كتافو الحمد لله، وباغي يتزوج وجاي لواحد الهدف نبيل اللي هو الزواج، اللي هو التحصين. اذا جاءكم كما قال النبي، اذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، الا تفعلوه تكن فتنة في الارض وفساد كبير. اسمحي لي، ماشي بطريقة هي هذه، نتفاهم معاك الزواج اختيار، ولكن ماشي بهذه الطريقة ديال التجريح والتنقيص، حشومه. كاينين طرق كيفاش كنتكلموا. لا ما عجبنيش، ومنين طلع انت كطيحي في منيخراتك؟ على انت زوينة، على انت تيقتي راسك زوينة. سيري بلا ما نبقى نهضر فيك، سير سير سيري، حشمي على راسك، احترمي الناس شوية. انا ما غنسبك ما غنعايرك، ولكن ما تطيحيش من هاد الانسان لانه راجل. سير خويا، عاود النداء ديال انا غنشوف لك لالات العيالات. عاود. يوسف كيسكن في اسبانيا، عندي 30 عام، كنخدم السودور. ودويت انت بحال واكل مخ الضبع. دوي. حشم السلفقي كان في. لا ما تحشمش، هذا راه الزواج، هو الزواج المراة هي غتحشم منه. مرحبا السلفقي. لا بلاتي شوف هادي تاهي. تمام. سلام. ديري وجهك، ديري وجهك. سلام. راه قلنا لك ديري وجهك، من السلام خليها عندك. سلام. اجي نوريك السلام، اجي اجي تعوجي عليا انا، اجي bloque. قلبي على راسك. هضر انت، تتكلم. الدريه اللي بغيتيها كي بغيتيها؟ بنت الناس الفقيه، بنت الناس، بنت عائلة ظريفة صافي، وتكون حادقه. الا كانت حادقه مزيان صافي. انت دريويش؟ دريويش. كتبان لي ولد باب الله. ولد باب الله، كنعاونوا اخوتنا ووالدينا وعايشين بخير الحمد لله. شحال وانت في اسبانيا دابا؟ من 2016. ما عمرك ما تفليتي على شي دريه؟ لا، عندنا خواتاتنا السلفقيت، حنايا ما نتفلوش على بنات الناس. قول اقسم بالله. اقسم بالله السلفقي. هذا راه النملة ما ياديهاش، هذا راه الكيك الله يحفظك. انا اصلي دكالي السلفقي، حنا انا من دكالي، من سيدي بنور. ياه واه. بلاتي انا نشوف لك واحد السيدة، بلاتي طالع، بلاتي نشوف هادي حتى هي. السيدة بلاتي كدير بلاتي خنضرب الفقيه، كنموت عليك وحق الله. اشوف الا طلقت، عرفوا هادو ما سبابي، انا نقولها لكم. انا نقولها لكم، راه هادو كيدوروا عليا. انا تنقول لك شي نهار غيقول لك فضيحة فلان، فضيحة الفقيه، ما تعجبوش، راه هما اللي كيدوروا عليا. راه شي نهار غنخرج في الصحافات كاملين، راه هما كينقزوا عليا. انت كتشوف انا عازل راسي داير عقلي، ولكن انت كتشوف راه كنبقاو بشر. اللهم ارزقنا ثبات. السلام عليكم. سير زين، ما تصيفط لي لا حوته لا وجهه. الو، الله يعطينا وجهك. ومصيفط لي حوته من الفوق. دابا اش بغات عندي انا هادي؟ ياك ما باغا تخطبني، ملاح ليا الصداق. ايه ممكن. خويا عاودني ديالك، عاودني ديالك بلاتي. شوف هذيك عمري طلعت، بلاتي عمرني طلعت. او ما عمرك غطلعي، انت faux compte، انت faux compte. بلاتي نشوف نطلعك، بلاتي باش تبلوكاني نحيدك من هنا. طلع طلع باش نبلوكيك، طلع. اجي حتى هنا bloque. دامك بلوكيتك صافي. صيفط. شو دابا منين تصيفطها؟ سير حل ال compte اخر. الله يغرق على بابك الشقف. طلع اختي. محمد عندنا، الله يكبر بك اخو، الله يحفظك ليه. سامك ضرب عليك بالماء فقيه بوترمه. سهلة يا صاحبي. ها كتعاير كتسب. اش قال؟ والفقيه بوترمه. اعوذ بالله. بلاتي. السلام عليكم. الو الو. هذه صحية ولا اي واحد ممكن يدير دارو. سير اختي، باغا تفرجي في رشيد الشو، سيري تفرجي اختي في رشيد الشو، ما تدوريش بيا هنا الله يرحم لك الوالدين. هادي زادني حوته اخرى. وقيلا زينب بغات. خويا هاد السيدة اللي باغا تزوج بها كيفاش بغيتي المواصفات ديالها؟ تكون بنت الناس، كافيه تكون بنت الناس. الا كانت بنت اقسم بالله، اقسم بالله. شوف يعني هادشي كيكفي. انت هاد شوف انا نهضر بصدق ياك، تنبغوا نضحكوا تنبغوا، ولكن ملي تيكون المعقول تنبغوا نكونوا معقولين. الحياة كلها، شوف الحياة كلها هكا، راه ما يمكنش تكون ديما معقول، مرة ضحك مرة معقول مرة وهي غاد. هاد السيد اقسم بالله والله حتى راجل معقول. كل واحد وعنده العيوب ديالو. زعما الا كان شي انسان باغي المعقول راه والله لا بقيتي احسن منه. انا تنقولها لكم. السلام عليكم. طلعت غنسلم عليك، طلعت بالغلط، سمح لي. سلمي علي، جاي من الحج، هبطي. جايب لك التمر ديال العشوه وزمزم. الله يقل حياك. حنا جايين نسلموا هنا، راه دايرين السيد راه غيطيب، راه غتنوض فيه البقوله من تحت منه. السيد راه من قبيلة هو جالس. السيد راه تيقلب على بنت الناس. بلاتي نشوف هاد السيدة هادي، بلاتي بلاتي. طلعي اختي طلعي. هادي راه قالت لي انا مهتمة، انا غنطلع لك. لا شوف، لا العيالات غادي هاد النهار، ولا ما طلعتهاش لك انا ما نتسماش ان شاء الله. الا بغى الله شي غاضب فيها. سيدي ربي غادي يجيب لك. انا تنقول لك بلاتي طلعي انتيا، غاتدي لالات العيالات اللي بغات واللي كرهات كرهات، حتى تولي تطلق ديك الاغنية ديال الغافولي. هوا هوا هالكاويني هوا. ارى لي شي بنت ناس اللي باغا تزوج بهذا السيد، راه باغي بنت الناس. بلاتي نشوفوا شكون اللي مهتمة. الهام طلعي انتيا. الو السلام عليكم. السلام عليكم. نعم انها الفارة. ارى لي شي بنت الناس معقولة. بلاتي شو les commentaires. ويلي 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 الطياير كيتضربوا. اجي هناش، اجي تيناش، اش bloque. قلب على راسك. يلا bloque، يلا سير جيب compte اخر. يلا جبري خويا الله يحفظك، طياراتك العزيز الله يكبر بك. طلع اختي مرحبا بك. السلام عليكم. السلام عليكم. مهتمة بهذا السيد؟ لا انت فايته طالعه، انت فايته طالعه انت. ما جوجتي بالجدرمي، بلاتي بلاتي بلاتي، ما تهبطنيش بلاتي. عبد الله يتبعك بلا عقلت عليك، خفيفة انت خفيفة فريفره. اسيدي اسيدي اش كتقرقب تما؟ انا بول الفقيه ما تقلقش. قول لي المراة ديالك كيفاش غتعاملها؟ الا كانت دريويشه وبنت الناس نعاملها عادي مزيان، معاملة مزيانه، غتحترمها غتقدرها ضروري نحترمها بحال كما كنحترموا والدينا وخواتاتنا، نحترمها ودير لها الواجبات ديالها، كاع داكشي اللي تستاهل راه غتوفروا ليها. واخا وانت غتفرض عليها الحجاب ولا على راحتها؟ لا لا الحجاب ماشي الحجاب، ولكن الدرة الزيف. الدرة الزيف واه ضروري. الا ما دارتوش لا لا، حنتاش من العائلة ديالنا كاملين كيديروا الزيف، لا خواتاتي ولا والوالدة ولا كلشي، يعني كبرت في هكا. راه غنهضر انا هذاك الهضرة في العظام ان شاء الله. واخا اللي مهتمة بهذا الراجل تقد زعما تجيبها من المغرب. علاش لا، خدام وعندي اوراق ديالي، علاش؟ واخا يلا شكون اللي مهتمة بهذا الراجل؟ ولد الناس ودريويش وخدام وبرقات وكل شيء، ليه باغي غا بنت الناس تكون معقولة. انا كنقولها لكم، اللي مهتمة وباغا تزوج هذا راه ولد الناس صراحة. السلام عليكم سي الفقيه. تفضلي. افتح الكاميرا. السلام عليكم سي الفقيه. يا اختي يا سي الفقيه طلعني يا اختي. السلام عليكم سي الفقيه. يا سي الفقيه لاباس عليك؟ انت شحال في عمرك؟ انا في عمري 40 عام. سي الفقيه الله يرحم لك الوالدين ما تهبطنيش، الله يرحم لك الوالدين. انا شحال وانا باغا نطلع عندك، الله يجازيك بالخير، الله يجازيك بالخير سي الفقيه، الله يجازيك بالخير اخويا العزيز. خليني الله يرحم لك الوالدين، الله يعطيك بيت في الجنة ان شاء الله. خليني انا مطلقه وعندي الوليدات. اسي الفقيه الله يرحم لك الوالدين خليني. ما تضحكش ما تضحكش، انت ما فيش ضحك. لا راه هي كتضحك، هي كتضحك، كتهضر وكتضحك. ما تضحكش نهائيا في هذا الشيء، رانا نقولها لك. لا انا هكا، اسمح لي هكا، انا اسمح لي، غير شفتها هي كتهضر وكتضحك. الله يرحم لك الوالدين السي الفقيه خليني، الله يرحم لك الوالدين. علاش غنخليك هو قبل منك؟ انا فرحانة، انا فرحانة طلعتني، انا شحال وانا كنتمنى نطلع عندك، الله يجازيك بالخير. ولكن انت كبر من السن. انا باغا شي راجل، انا باغا شي راجل انا يقبل عليا بولادي. ولكن حنا عندنا دراري صغار هنا، ما عندناش الكبار. الله يرحم لك الوالدين السي الفقيه، راني مطلقه وعندي الوليدات وعيات الزمان قهرني. الله راه عندنا عا الفراطط هنا، عندنا عا 30 هنا، ما بين عندنا غا 30، ما عندناش 40 الفوق، ما كاينش. عندنا غا 25 30. يتعاونوا معايا خويا العزيز، يتعاونوا معايا، راني عندي 3 د الوليدات وعيات وانا مريضه في ظهري. الله يرحم لك الوالدين اخويا العزيز. هاد الهضرة قلناها البارح وهضرت فيها شوية، باغي نتزوج شوية، مطلقه شوية، عندي الاولاد. البارح عاونا السيد في غزة الليل كامل وانا كنعاون فيه. راه ما يمكنلياش البرنامج غادي يولي برنامج ديال الاحسان العمومي، انا ما عنديش الاحسان العمومي، انا كنطلع مرة واحد الانسان اللي غيستاهلها. السيدة احتراماتي لها، ولكن ما يمكنلياش، خصني بعض المرات نكون صارم. يقول شوف بعض المرات خصني نكون صارم لان عندنا برنامج، اسمحي لي ما كنعاونش انايا وماشي concept ديالي. البارح بقينا مع السيد في غزة، راكم شفتوا الليل كامل حنا معاه، نعاودوا ثاني اليوم، ما بقاش عندنا برنامج الزواج. اسمح لي نهضروا عليه، نهضروا عليه ويجيو علينا. ملي كتكون الفرصة نطلعوا واحد الانسان ويكون يستاهلها، انت دابا كتفلاي مطلقه، نبغى نتزوج، شوف لي راجل شوية عاونوني شوية دارني ظهري، ما يمكنش دارك انا راه كل اش غنقول لك، بلا نجي نشكي عليك راه ما نساليوش، حشومه. خويا عاودني دا ديالك، عاود. يوسف كيسكن في اسبانيا، عندي 30 عام. بزاف. تفضل. كنخدم في ال soudure. اييه. انا مستقر هنايا في بيلباو، كنهبط للمغرب 2 مرات 3 المرات في العام. واخا هاد السيدة اللي مهتم بها شحال خصو يكون في عمرها؟ خصو يكون في اقل من 30. اقل من 30. واخا شكون اللي مهتمة بهاد السيد؟ راه كاين في اسبانيا، خدام بوريقاته بكل شيء. بغى شي بنت الناس تكون فيما كانت ماشي مشكل. مهتمة طلعي. صمد اجي اختي ال block مباشرة تبلوكاي. المرة الجاية الله لا بقيتي هنا كطلعوا كتسكتوا. مالي عندي هنايا شطيح القرود. كطلعي خصك تهضري. الله في قيامه عباد الله كان معاك كنطلع كنقول السلام عليكم ماشي. طلع شي بنت الناس. لا شكون اللي باغا تطلع دير النداء؟ كطلعوا كترخيو بويسراتكم هنا عندي. كترخي بواسرك عندي هنا. شنو عندي؟ العرس. طلعتي خصك تهضر. ما باغيش تهضر ما باغيش تبان عطي راسك الراحة. شكون اللي مهتمة باغا تزوج بهذا السيد؟ بلاتي شوف شكون، بلاتي شوف هاد السيدة هادي. طلعي انت، طلعي. صمد شو الظريف تا هو كيطلع لي هذا النوع هذا الظريف. الله يرحم لك الوالدين. راه هذه عندها 100 abonnés ومدرقه كمارتها ودايره تصويرات جوجل. راه باين، راه باين هذا غيكون شي خنز، راه باين غيكون شي صلقوط، راه باين ماشي دريه. واش غتخرجني الظريف؟ راه باين كمارته من ال profil. ويلي عباد الله، ويلي عباد الله. الفقيه صفا حبي دكوني من اللور. الفقيه حك لي بالعقل برك، غير بالعقل حك لي الفقيه. شعل فيا النار، شعل فيا النار الفقيه. عميت بون، عميت بون. بغينا شي بنت الناس مهتمة بهذا الراجل، مهتمة بهذا الراجل، تكون معقولة. انا بلاتي نشوفوا هاد رشيده قالت لك انا بلاتي بلاتي تا هما ولاو يغوتوا. طلعي يا رشيده طلعي، تا نتوما وليتو برك، تا صحاب برك، تا نتوما مزيان. سلام. السلام عليكم. ديري وجهك، ديري وجهك. السلام، لاباس؟ ديري وجهك. بلاتي نلبسها، بلاتي نلبسها. دري دري هذا اجي قدك اجي. باينة دري. اي اي باطين عزبر ما قال اي. حنا في اي هنا ولا؟ حنا راه في الزواج. اي راه ساهلين نقولوها. حنا ولينا في اي. راه علاش قال لكم ربي تزوجوا باش ما توصلوش تبقاو تقولوا اي في اللايفات. نيشان قال لك ربي تزوج باش ما تبقاش دايع تقول اي واح. معقولة. باش سيدي ربي اش ما تيعطينا على السترة باش انسان داك الحروف اللي غتقولها هنا غتقولها ليه عندك في بيت النعاس في الحلال انت تقولها وربي تعطيك في الاجر. فهمتي؟ هادشي علاش الاسلام زوين والدين مزيان. قال لك هادشي هذا تنشدوه تنديو ليه تنسترو به، لان الزواج ستره، واللي ما باغيش يتزوج راه غيبقى شوهه فيما كان يشوه مشوه. ارلي شي بنت الناس بلاتي. شكون اللي باغا، شكون اللي مهتم بهذا الراجل؟ تفضلي اختي صمد. اجا مريم تاتي bloque، زيد bloque، ما عندك فين تهربين، بلوكيا ها كطلعوا غتبلوكاو. انت واقيلا راه داعي فيك شي شريف، هادي ما كاينش فيك انت. واش عاودني ديرك عاود. يوسف ساكن في اسبانيا، كنخدم في السعودور، عندي 30 عام. اشنو بغيتي؟ شهادة السكنة، شهادة الوفاة؟ علاش طلعتي هنا؟ اعطيني جملة une phrase complète et simple. بغيتها شي بنت الناس الفقي، بغينا نتزوجوا نديروا وليداتنا صافي. هي هاد البنت كي دايرة؟ شحال خص يكون في عمرها؟ تكون قل من 30 عام، ما كيهمش تكون اقل من 30 عام وتكون بنت الناس، تكون دريويشه صافي. ياه. ولكن انت الفقيه بنت الناس راه هي كلشي، راه صافي بنت الناس راه عارفين بنت الناس كيفاش كتكون. جابري الله يحفظك. واخا طلعت. بالله افتح لي كاميرا. شناهي؟ كاميرا بس بعت لي كاميرا. تفضل منين هي؟ انا سورية. ايه مزيان تفضل. شي ظهرك كيدير؟ سورية مغربية. ديري وجهك ديري وجهك. طب ابعت لي كاميرا. okay. مساء الخير. أبرني يا غالية. ما شاء كيفك الله لفتي، شو اخبارك؟ ما شاء الله ما شاء الله. تأبرني تأبرني. قولي لي اسماك الله. اسمي سالي. شو ضحكت بانت لي الدرس العقل يا ربي السلام. سميتك اختي؟ اسمي سالي. سالي. سالي ما شاء الله تبارك الله. bloque. اسمك الله بنتي؟ اسمي سالي. سالي شحال في عمرك؟ انا عمري 27. تيفك تيم ما عمرك ما تزوجتي؟ لا. عزبه؟ الحمد لله. فين ساكنتي؟ الامارات. الله. انا ماما مغربية. امك مغربية؟ ساكنة في المغرب؟ لا هي قاعدة بسوريا. الله. وانت انت فين ساكنة دابا؟ هلا انا قاعدة عند اخي قاعد هو عيلته بالامارات. هكاك. واش كديري في حياتك؟ اش كتخدمي؟ هلا انا دارسه هندسة اغذيه وحاليا عم بدرس تجميل. ما شاء الله. واخا. وانت كتكمي كتشربي؟ لا الحمد لله. كتصلي الصلاة؟ الا صلاتي ما اخليها. يعني مو على طول. لا. كتضربي وتزقلي. واخا هضري مع السيد تفضل. هضر مع السيد. مساء الخير. مساء النور. كدايره لاباس عليك؟ مزيان يوسف شو اخبارك؟ الحمد لله. الحمد انت لله. كيفك؟ بخير مزيان؟ المهم نشكر الله. الحمد لله. هلا انا اسمي سالي، عمري 27 سنة، مخلصة دراستي هلا عم بدرس تجميل. مشرفين. انا سميتي يوسف، كنسكن في أنا اسبانيا بتشرف دابا فيك. ماشي في المغرب. ما شاء الله. ربي يخليك شكرا. شو بتحب انت بالمرأة؟ احكي لي شو بتحب صفات المرأة مثلا؟ تكون غيبة الناس ظريفة وزعما ما فيهاش المشاكل. هذه يمكن من احسن الحوايج اللي ما تكونش فيها المشاكل، يعني ما كديرش هذه راه حرام تقول عليها كلمة المشاكل، حرام. كنقولوا لها وصافي حيت الله يخليك. حرام تقول هذه الكلمة سحبها. المشاكل هي شي وحده مسد عليها الباب، مسدود عليها تكون الباب. بنت الناس ودريوشه وتكون باغا المعقول، يعني باغا الحلال، باغا تستقر. لا ما السيدة تبارك الله باينة tranquille. تبارك الله، والله يحجبها، الله يزيد الزين يسلمك، فيك. شكرا. سي الفقيه بس انا بدي اساله انه عن حياته، هو مؤسس حاله او لا؟ ما بعرف. انا كنخدم هنا في اسبانيا. بقصد انت يعني عندك بيت مثلا، عندك سيارتك؟ عندي بيت هنايا. ما شاء الله. وعايش لحالك ولا مع الاهل؟ لا الاهل ديالي كاينين في المغرب، انا هنايا كاين انا وخويا، ولكن خويا ما عايش معايا، عايش في دار اخرى. طب انت شو بتحب صفات المرأة بشكل عام؟ يعني انه مثلا بدك اياها تكون متحررة او لا، يعني بشكل عام. عادي تكون عادية، تكون غير يعني شو بتحب اكثر شيء مثلا بالمرأة تكون؟ مثلا بدك اياها تعرف تطبخ، بدك اياها مثلا اجتماعية، بدك اياها بس بالبيت تقعد، اجتماعية، بدك اياها تكون تشتغل؟ اجتماعية، تكون اجتماعية، تكون كتهضر كتضحك، فيها حوايج زوينين هاك، كتخرج، انا عزيز عليا السفر، عزيز عليا كنسافر بزاف، على حساب داكشي كيجي، داكشي كيجي مع الوقت. ايه شيخنا قل لي انت شو رايك؟ مزيان. انا رايي انت كتشربي؟ لا الحمد لله، بس انا يعني برجل. ارجيله؟ ايه. حلو مو كتير. حلو حلو حلو. اي مذاق بتعملي؟ نعناع؟ ايه نعناع. هو كده. انت السيدة يعني بتأرجل انت عادي يعني؟ كيفاش الفقيه؟ راه خاصها معاك traduction، Google traduction. هي كتشيش. تشيش. ونحن بسوريا هيك كلنا بصراحة. هما في سوريا عندهم عادي الشيشه، عندهم الشيشة بحال قلتي، بحال قلتي الماء. انت السلف، انا ما كندير والو، انا كنهضر على الجد، يعني انا ما كندير والو. شنو بالك انت السلف؟ انا ما كندير والو، هي كتشيش. انا اللي بان ليا ما كان كنت منك ناخذها ولكن غتبقاي تشيشي ولا غتحيدي الشيشه؟ والله لا، والله لا حيدها صبر. انا بأرجل مع بابا مع اخي هيك، يعني احنا هيك، يعني هيك. هما عندهم داكشي سلالة يا خويا، سلالة. ما انا عندهم يعني بقعد مع بابا. يعني الشيشة غتكون في الدار السلف. وراثية، غير هي ماشي بحال الكارو، فهمتي؟ هي فيها غتدخل غتلقى ريحه التفاح، مرة ريحه الموز، مرة ريحه الاجاصه، فهمتي؟ يعني غتكون ديما الدار عندك مريحه، هي ماشي بحال الكارو خنز. تماما، ريحتها كثير. ما تقدريش ما يجيش شي نهار وتفكري تحيديها شي نهار. لا ما بعرف، ممكن بس ممكن. يعني هذا الوقت يعني صافي ممكن تقدر السلف ما بتعرف، ممكن بس ما بوعدك. انا ما نضمنلكش باش تقول لي واحد النهار راه السيدة راه ما كتكذبش، هي قالت لك يقدر شي نهار تحيدها. واه شي نهار، ولكن هي راه غتجي مع الدهاز ديالها، غتجي مع القرعة. شرو لها قرعه، ما كاين لا يجيبها. ما عندكش مشكل؟ ما عنديش مشكل، انا ما كنديرش. نقول لك راه تكونوا جالسين في العش، شد القطعة تقول لك راه باغي ندير. لا لا ما ديرهاش والله تديرها كاع. في العراسات هما كيأرقلوا، فلا عندي ما حق. والسلف قي حنا دكاله ولا حاجة غتقول لك جيب لي التيو ندور. ما نقاطعكش اسلف قي، دابا نكون داير العرس وحنا دكاله وتشوف الوالدة كتضرب الشيشة في العرس. حنا دكاله شوية عندنا واحد العقلية في شكال. والله يتير دموك انت وياه. واه اما الوالد خلاص يقول لي صافي كملتيها، احنا تسنانك تجيب لي لا قاوريه تجيب لي لا مغربية كتضرب الشيشة. وانا شوف اسمعني، هو اجي تعال السلفه، يعني قلنا قول لي التيك توك تا هو جبد الصداع، ما لقى ما يدير، دار هاد ال cadeau ديال الحزاق اللي عنده شي درهم تيمشي يشري بها هاد ال cadeau ديال الموسيقى. قول لي اخويا، واش بغيتيها ولا ما بغيتيهاش؟ السلف قيمة علق مشكل، لا باش ما نكذبش عليك نكون معاك صريح. نقول لك ليك علق مشكل، انا نقدر نقول عادي ونقدر مع الوقت نعاون تحيد داكشي. انا بالنسبة لي راه نقول لك ليك، راه ما بالنسبة للشيشه اجالون ياش. يعني انا بالنسبة لي يقدر مع الوقت تحيدني، ولكن لوري غتعاوديها غنبلوكيك، غتعاوديها غنبلوكيك، عاودني منك، عاودني منك. انا كنقول لك الاحترام، انا تنقولها لك. قول لي هاد السيدة راه بالنسبة لي انا، قول لي انا بالنسبة لي راه ما باش نقول لك، هي تدير الشيشة، نتوما دكاله، حنا ما فهمتي. حنا دكاله، انت راك عارف، انت راك. ايوا شوف، انت شوف حتى دير ودير، نشوف ديك الساعة تشوف لك شي بنت الناس ما تديرش الشيشة. دابا هذه بنت الناس، هي بنت الناس. لا دريوشه وزوينه تبارك الله، ماشي غير هي، فهمتي؟ حنا ما غاديش نتقبلوها، الدار عندنا ما غاديش تقبلوها، عندي خواتاتي وعندي. غير هو القضية اللي فيها هو كدير الشيشة ما غاديش تطلع، فهمتي؟ فهمتك، معليش. المهم الله يعرضك السلامة، تنعاود نطلعك صافي ان شاء الله. OK شكرا، يلا يسعد مساكم. لا انت خليك عاودي النداء ديالك. انا بدي شوي في بس انزل وارجع اطلع. لك هلا انا ماني عايشه لانه لحالي، كيف طالع شكلي؟ الو قولي لي اسمك الله. اسمي سالي. انا اسمي سالي، عايشه ب بلاتي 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 بلاتي. اسمك الله؟ اسمي سالي. واش دابا كتشيشي؟ لا. شحال في عمرك؟ عمري 27 سنة. ما شاء الله. ساكنة دابا في سوريا؟ لا، انا قاعدة هلا بالامارات. امارات. ايوا الشازين حيدي داك الشيء، الله يرحم الوالدين. كنتي بعقلك قبيلة. قولي لي، انت باغا تزوجي ياك؟ ايه. هاكاك. هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ هلا انا عمري 27، بده يكون عمره اقل شيء بين 30 يعني لل 40 تقريبا. ما بين 30 و 40. ايه. وشنو المواصفات اللي بغيتي فيه؟ لا، شيخنا اهم شيء انه يكون مستقر، يعني يكون عنده شغله مثلا، يكون عنده بيته وسيارته، بس يكون ابن عالم وناس. هاكاك، خير ان شاء الله. راح نشوف ما شوف هاد السيدة. طلع اخويا. السلام عليكم. كاميرا اخويا. واخا اخويا، صيفط عليه اخي معاذ، صيفط عليه. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. بخير اخويا. واش مزيان؟ الله يرحم لك الوالدين. قول لي سميتك؟ رضا. رضا، شحال في عمرك؟ 40. 40. قول لي انت يا متى تزيد ان شاء الله؟ ياه. واخا هضر مع السيدة، تفضل. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا نقص داك الصداع اللي حداك. انا؟ حدايا والو، انا ما شعلتش. انت فين طلعتي ياك؟ كنت طلعت معك واحد المرة نديك. انت فين طلعتي؟ لا، ممنوع منعا كليا. اللي عليك على الاخر. اجي بلاتي نبلوكيك انت مول البطاطا. فهد لقيتك مابوني معايا، مابوني معاك. تعاود تصيفط البطاطا نقطع بيماك. يعاود شي واحد يصيفط شي بطاطا نبلوكي زبور مو. انا كنقولها لك، انا كنقولها لك. السيد اللي باغا تزوجي بيه شحال خصو يكون في عمره؟ ايه، الرجال بدي اياه انا بده يكون عمره بين 30 وال 40 سنة، اهم شيء يكون ابن عالم وناس، يكون عنده بيته وسيارته، يكون عنده شغل. اجا جوزيف، اجي bloque. يلا دور قلب على راسك. دابا غيبدا يخدم ال bloque. دابا صيفط شي حاجة غنبلوكيك. كملي. ايه، اهم شيء يكون عنده بيته وسيارته، يكون عنده شغله الخاص، وهيدا الشيء يعني. واخا ابن عالم وناس. واخا واخا واخا. مهتم 35 عام. طلع اخويا. قلتي العمر شحال؟ بين 30 لل 40. بين 30 ل 40. شكون اللي عنده ما بين 30 و 40 ومهتم بصالي؟ سورية مغربية، الا مهتم بها يكتب. يلا. السلام عليكم. هبط ناري، الله ناري. السلام عليكم. السلام عليكم. اجي تبلوك، اجي اجي هنا bloque. يلا قلب على راسك، دير قلب على راسك. اجي نطلعوا شي مهتم اخر. اطلع ما تهضرش bloque. نوري نقدك، غنولي نقدك. شكون اللي مهتم بهاد السيدة؟ مشات هادي. لا ليكني انا هون ما رحت. تمام. السلام عليكم خويا، تفضل الكاميرا دي. مرحبا. سير تنعس، سير تنعس، سير. مرحبا. انت باين غتهضر كلك كراكد. سير تفيق، سير سير. بحال داكين لك شي برا ديال البنج. ارا شي ولد الناس فايق باغي يتزوج وعارف الحياة كي دايرة. هذا راه باقي راكد. بلاتي نشوف شي ولد الناس. بلاتي بلاتي بلاتي. طلع تايا. تمام. السلام ورحمة الله. تفضل. ايش دقيقة باك نلبس قشي برك. ها؟ دقيقة نلبس قشي معليش. قشك؟ منين انت؟ سيري. تلبس قشك وجي. سامك. اجي تتا bloque، اجا موعد bloque. يلا داركم. سير قلب على راسك، يلاه يلاه تقعد من هنا. ارا شي ولد الناس، زيد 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 زيد، عاودي النداء ديالك انت، عاود عاود. مساء الخير، أنا اسمي سالي، عمري 27، عم دور على رجال يكون عمره بين 30 و 40، يكون ابن عالم وناس وعنده بيت وسيارته. واخا واخا واخا، اطلع اخويا اطلع. السلام عليكم. تفضل اخويا، تفضل تفضل تفضل. السلام عليكم سي الفقيه. تفضل تفضل اخويا، سميتك اخويا؟ عبد الجليل. عبد الجليل، فين شحال في عمرك؟ 37. فين ساكن؟ ساكن في مدينة الدار البيضاء، وهنا في طاليان كاين في الفينيتو، هنا واحد فيرون. قول لي يا خويا، انت يا فايت مزوج؟ لا. المهم ما كتعرفش الشاقور منين كيجي ردك. بنادم زابور مو كيبان لي عاد شاش bloque. قول لي انت فايت مزوج؟ لا خويا ما مزوجش. اش كدير في حياتك؟ خدام muratore هنا في ايطاليا. مزيان مزيان، عندك الخدمة، عندك الدار، عندك الفلوس، عندك الخدمة، كل شيء موجود هنا في ايطاليا. مازال ما شريتش الدار، كاري في المغرب عندي. مزيان. كتكمي كتشرب؟ كنكمي ولكن ما كنشرب ما والو. هي راه كدير الشيشة ماشي مشكل. لا كان بحال هادي ماشي مشكل. الكترونية كدير ديال الفخر. زوينة هذيك، كديك هذيك مزيانه، كتصبر اقتصادية. شنو هي؟ هذيك ديال الفاخر. واخا انت ما كتشرب ما والو؟ لا والو. كتصلي؟ كنصلي الحمد لله. يلا هضر مع السيدة، تفضل. استاذ السلام عليكم. وعليكم السلام. انا سمعت النداء ديالك من الاول، عرفت عليك كلش. اشنو انت حبيتي تتزوجي بي او لا؟ تكلمي تكلمي. okay، انت شو بتشتغل؟ انا ما فهمت، احكيها بالعربي. احكي بالعربي. عمري 37 سنة وأحب أهل سوريا كثير. كنت أعيش معهم في تركيا. okay. هل أنا تفضل. ايه تفضل. تكلمي. كنت عم بقول لك انه انت بس قلي شو بتشتغل. يا ربي يا ربي هذا كيدير هادشي. اشتغل في ايطاليا muratore، يعني البناء. بلاتي بلاتي، هذا اللي كيدير هادشي الله يهرس ليه باه من ظهره. امين يا رب العالمين. امين يا مولانا الكريم. امين. لا هو باه الله يحفظه. مولانا الكريم راه حنا ما درنا ليه والو وجا مهجم علينا، الله يهرس ليه باه من ظهره. الله يهرسو هو باه، الله ينجيه. لا تا باه انا بغيت ليه باه، حيت باه هو اللي عزيز عليه. ما بغيتوش وانا بغيت باه. كمل. okay، قلت لي انت شو بتشتغل؟ قلت لي انك معماري. اشتغل في البناء. مهندس بناء؟ مهندس بناء، هما المعلم muratore مهندس بناء. لا مش معلم بناء غير مهندس ترى. معلم بناء غير مهندس. okay. قد ايه لك بايطاليا انت؟ ما فهمت. انت وين قاعد بايطاليا؟ sì بايطاليا. تمام، قد ايه لك هنيك؟ اهلي في المغرب. اهلي في المغرب اعيش. عم قديش كنقول لك شحال لك جالس في ايطاليا؟ 10 سنين. عندك الاوراق وعندك كل شيء؟ عندي كل شيء. بس سي الفقيه انا سولته ما فهمتش، قال لي مودوتيريا ومودودوريا ما بعرف شو، عم بقول له شو بيشتغل؟ خدام حفار بناي. البناء. شوف هلا انا مهندسه، عرفت كيف؟ يعني انا بحب انه شخص يكون دارس. انا على راسي من حقك من حقك، على راسي والله، انت ابن عالم وناس وما في منك. بس حياك الله، الله معك. والله ما تواخذني اماني، انا اسف. من حقك تشوفي مهندس. انا مو مهندس، يعني يكون عنده شهادة جامعية او شيء مشان نتفاهم. برافو برافو. ضريتيني في ودني. عطي الله حطي عطي عطي مهندسه ولا الزعتر باين عليك مهندسه. عاود اخو النداء ديالك عاود. ما كنحملش انا اللي قيبان على الاخر. مهندسه تاخذ. لا عادي من حقها. بلاتي يا صاحبي بلاتي. انا عندي مبدا في حياتي، مهندسه تاخذيه زبور امك بالناي، مالك؟ مالك بالناي؟ راه راجل، راه باش تهزي المطرقة وتضربي والدي امها وتطلعي ديك الشركة باش تي كتجلسي تحطي فيها مصاصتك، راه البناي اللي بناها. راه مع اصلا الجواج. راه هذيك الشركة في الحطه انت مصاصتك، راه البناي اللي ضرب فيها المطرقة نزرب عليها جوج كلمات ونديها. راه الرجال هما اللي طلعوها، كون كانوا سيري ولي ولات بحالك راه ما غنديروا حتى حاجة، غنبقاو جالسين في الزناقي. راه هما اللي بناوها، طلعوا فما 600,000 طبقه. يعني انت واحد. انا مهندسه، لا ما تهضرش بهالطريقة. عاود النداء ديالك. قلت لك السي فقيه انت واحد الانسان محترم، كنهضروا معاك بجدية، ما كنهضروش هضره الزنقة. شوف انا عشتك باغي تتزوج على راسي. حياك الله، شكرا. عاود سمع. عبد الجليل بناني كيسكن في مدينة الدار البيضاء، خدامنا في ايطاليا، العمر ديالي 37 سنة، باغي شي بنت الناس، ما مجوش اول مرة. انت بناني؟ انت فقيه بن صالح؟ لا، كنسكن في مدينة الدار البيضاء، والاصل ديالي من قلعه السراغ، جدر ديال الوالدين. ولكن بناني فواس. لا، والمهم هادشي اللي عطا الله الفقيه، هذه هي الكنية اللي عندنا حنا. سميتك؟ هما عندهم ال i وحنا عندنا i grec. قول لي بحال هكا باش انا نفيق من الاول معاك. هما عندهم ديك ال i العادية. اي سي. انت عندك هذيك اللي فيها جوج شرطات من الفوق. I grec. دوك اللي فيها دوك جوج قماقم خارجين هكا. هكاك. واخا بلاتي نشوفوا الكاتب بنت الناس شكون. السلام. السلام. صيفط ليا كاميرا. راه ما كنهضرش بهاد الطريقة، الله يرضي عليك. هبطي دركي زلفت من هنا. هبط الله يتبع بوك البلا. شي وحده تكون حرشات هي والهضره ديالها قاصحة. كيفاش حرشه؟ تما حرشه تما غادي تاخذ عبد الجليل حرشه؟ تهضر عا بالادب بالطريقة اللي البناية راه بلديين. طلع عندو معنا بالهضره ديال المخدة. راه لي هاد السيدة اللي باغا تزوج بها انت، يعني انت كتجيبها من المغرب. ماشي مشكل تكون هنا، الا كانت هنا من الاحسن والله. الا كانت في المغرب ماشي مشكل، تكون بنت الناس ونتفاهموا ونجيبوها normal. زعما تجيبها من المغرب؟ بكل بساطة. علاش الانسان كيكون عنده الكود طالع، الدار كاريها، ساهل. يعني انت ما عندك مؤهلات؟ الحمد لله داكشي ساهل، ماشي شي حاجة صعيبة باش تجيب وحده وتكون مراتك. وانت بغيتيها عزبه ولا؟ من الاحسن صراحة، انا اول مرة مازال ما مجوش، من الاحسن. ولا كانت مطلقه ما تكونش والده، فهمتني؟ ما تكونش والده والله العظيم، ما تكونش والده، ما فهمت، باش نبقى باش نجيك صريح، يعني هذا الشيء كيبغي صراحة. هاكا واخا. ولكن شوف الله يجازيك بخير، الا قديتي تلبس شي تريكو احتراما لهاد الناس اللي كيتفرجوا. شي شهر باش كنبغي نطلع عندك وجاتني على غفلة وغتفتن لي عباد الله. اللهم احسن لبس تريكو ديالك انت شوية، فهمتي؟ الفتنة اشد من القتل. تفاخر شي شوية الله يكبر بك. لا والله ما على بالي غنطلع، عرفت علاش؟ ما عرفت انا عاد قلت لك عاد نذكرك وصافي. راه قال لك هذيك الذكرى تنفع المؤمنين، هادشي اللي كاين. سي الناس راه مساكن هنا، الناس تتفرج ما وانا حشمت اقسم بالله. لا بالعكس، اجي تا صيفطي بطاطا bloque، كثرش معاك الهضرة بزاف، bloque. حيد عليا بوزبال حزاق اللي قالها لك، الحزقه والحقده بجوج مجموعة فيك. وقول لي اخويا سماك لا. عبد الجليل بناني. عبد الجليل بناني سميرس. قول لي انت يا فين ساكن؟ ساكن في مدينة الدار البيضاء. الدار البيضاء. الا قدرتي تجلس في شي طبله وتحط التليفون قدامك غتكون غزال. انت غزال غتزيد تغزال. بكل احترام. احترام متبادل اخويا. ناس انا شوف ناس الصراغنا على راسي. حياك الله واكرمك صديقي. الزيت ديالكم زوينة وكل شيء زوين صراحة، الزيت كلشي زوين. قول لي هاد السيدة اللي باغا تزوج بها انت قلتي تقدر تجيبها من المغرب تسكنها معاك تاكل وتشرب تيبان والديها. حاجة باينة ماشي. واخا قول لي شحال تقريبا يكون زعما شحال خصو يكون في عمرها؟ العمر ديالها تكون فايتها 20، ما تكونش تحت من 20. 30 30 32 28، المهم من 20 وما تكونش اكبر مني. 36 حتى 20. اعطيني ما بين وبين، راك تلفتيني ما عرفني نشدك. دابا قلت لك انا ما تكونش قدي، تكون صغر مني شوية وتكون فايته ال 20 22 سنة، هذا هو المهم. 20 22 تكون اكثر من 20 والفوق. تالين حتى 36 ما تكونش قدي ولا كبر مني. ايوا راه 36 وتبقى عزبه راه ما كايناش. ممكن. هي راه كاينه ممكن، غير هو قد تكون قليله. راه 36 راه كبيرة، راه غتموت 36، راه قربت القبر. تكون مزوجه وما تكونش والده. السلام عليكم. الترى ديال هذا الوقت كيكبروا عاد كيزيانوا السي الفقيه. قلت لك زعما 36 راه تقدر اغلبية كيكونوا مطلقات، يعني تكون مطلق في ذاك الوقت. ماشي مشكل ما تكونش والده. ما عندكش مشكل. الاولاد لا، الاولاد ما نقدرش الصراحة. واخا شكون اللي مهتم بهذا السيد؟ تيقلب على انسانه تكون معقولة، هو ما عندوش مشكل بخدمته بدارو برزقو بخيرو بخميرو. هادو راهم الرجال ديال الزواج. السلام عليكم. اللي بغات شي راجل بلدي، اللي بغات شي راجل بلدي مرحبا. يخيخوا عليك الشياطين واليهود والنصارى بنت الحرام. واخا طلع شي بنت الناس تكون ما بين 22 و 38 36 عام، تكون معقولة ودريويشه وباغا الزواج باغا الدوام. ماشي الزواج راه ماشي ضرب وعلق، الزواج راه تم تبقى. السلام عليكم. اجي تيا bloque نوري زبور مك طلعي وتنشري بواسرك في اللايفات. ولفتوا هذه القاعدة ديال الويل bloque. الله يعطيك القيمة اللي بغاو تجيو قماقم الشرع عندهم اللي ضربهم طلع دير الكيس تكا تنشر في خاضها وتنعس وتدير mute. هذاك يوسف اللي كان طالع عندك يا ربي السلام. عليكم. يوسف اللي كان طالع عندك درتي غنتزوجوا. بلاتي اصاحبي اجي انت هنا bloque مباشرة. تطلعش معاك بزاف، طلعش بنت الناس، طلعش بنت الناس. قلت لك السي رفقي هذاك يوسف اللي كان طلع عندك عجبني، درت لي abonné غادي نتزوجو اختي اللي بغا، والله عمرها دارت هي واحد الانسانة عادية تجي معاه دريويش. شكون هو؟ هذاك يوسف اللي كان معاك في اسبانيا. ايوا مزيان والله الا دريويش قسما والله الا واحد الراجل معقول، ما بقاوش باغيين المعقول وما باغيين ديك الزبيكزات والعياقه، راه الدوام الزواج راه فيه الدوام السي الفقيه. بلاتي مهتمة les commentaires اخويا كيطيروا. انا انت يا اخويا كيفاش؟ بلاتي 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 افهد اجمع راسك شوية، راه غتعاود صيفط شي بطاطا غادي نمقصك، انا كنقولها لك. خويا حاجة التليفون الله يرحم لك الوالدين. واخا شكون اللي ما بلاتي نشوف هذيك مهتمة؟ طلعني انا مهتمة، طلعي. واحد استاذ سلام. ما تردش ما تردش. ها كتخور هادي. الو الو جلال. الو لهنا مشى لي ال réseau ديما ندير ليه هنايا الله يمعني. شوف الفقيه والله حتى كنحماق عليك. غنبقى تنطلقك الفقيه، غنبقى تنديك. كنموت عليك امور. الكار داعم سميتو الكار. شكرا اخويا، انا درت لك abonné 17 في ال live، الله يحفظك خويا شكرا. واخا نطلعوا شي بنت الناس. واحد محمد عندنا قال لي اليوم غنشطحك، اليوم غتشطح. صح ما كاين حتى حاجة. انا مسكين هذا هو. الو شطحنا بكري. السلام عليكم. ها واحد ال bloc مانويلا، ها واحد ال bloc، تهلاي لي في راسك. يلا جري على راسك، سيري قلبي على راسك جهة اخرى. اللي باغا تزوج تكتب لي مهتمة ولا انا ولا طلعني. اللي باغا تزوج.